فات. طيب وصلنا كده لعدد كام؟ هنعرف مع بعض. شايفة كده القاعدة معايا عاملة ازاي؟ ما فيهاش اي جزء قابب من النص ولا من على الاحراف. شايفة عاملة ازاي؟ شايفة مفرودة منتظمة، ما فيهاش اي تقوسات، مش بفردها غصب، هي لوحدها مفرودة من غير اي حاجة. ده ليه؟ لانك لما بتشتغلي بتدي كل سطر عدد الغرز في التزايد، العدد اللي مناسب ليه، العدد اللي يكفيه علشان يفضل السطر مفرود ويفضل الشغل معاكي مفرود. لو بديله عدد اقل مش هيديله مساحة اللي يوسع فيها، هتلاقيها بتقوس معاكي. عشان كده انا بقول دايما دايما اللي لسه بيبتدي وبيتعلم اشتغلي على تزايد ل 12. تزايد ل 12 مريح، بيديكي مساحة تشتغلي والقاعدة تطلع معاكي مفرودة، ما بيديكيش اي احتمال ان هي تطلع مقوسة الا لو كنتي بتشدي الخيط الداخلي. لكن ما بتشديش وماشية زي ما احنا بنقول بالنظام بتاعنا، هتطلع معاكي بنفس الطريقة. هي طالعه كده، دي ملهاش دعوه باني انا بشتغل بقالي كتير وانتي لسه اول مره هتشتغلي اول مره هتطلعيها كده. ليه؟ لان انتي بتديها كفايتها من عدد الغرز اللي يديها فرصه توسع وتفرد معاكي. طيب وصلنا للسطر ال16 اللي هو احنا قلنا اخر سطر شرحناه، اللي هنشتغل فيه هنا 5 غرز، غرزتين احمر وواحده كحلي تزايد مع الاحمر دي. تمام. وهنكمل بقية السطر. ده كان السطر ال13. طيب السطر ال14 عملنا فيه ايه؟ اهو زي ما شرحنا بالظبط. هنشتغل الاصفر زي ما هو، بنزوده مش بتزايد، يعني بنزود عدد غرز اللون الاصفر. بناخد غرزة من الاحمر ده نعملها اصفر، بنخرج لبره غرزة. الجنب التاني بنخرج لبره غرزة. ال5 دول لما اخرج من هنا غرزة ومن هنا غرزة المفروض يبقوا 3، لاني اخدت منهم 2، لا هيبقوا 4. ليه؟ الغرزة الحمراء دي هعمل فوقها واحدة حمراء، الغرزة الحمراء دي هعمل فوقها واحدة حمراء. التزايد عندي هنا في الغرزة الكحلي هعمل غرزتين في نفس الغرزة الكحلي دي، هيبقى عندي تزايد في الغرزة الكحلي دي باللون الأحمر. طيب واشتغل بقية الألوان عادي زي ما احنا ماشيين. السطر اللي بعده الأصفر هيزيد من هنا غرزة، الأزرق هيزيد من هنا غرزة. ال4 دول شلت منهم 2، المفروض يبقوا 2، لا هيبقوا 3. ليه؟ أهو هناخد غرزة من هنا والغرزة اللي بعدها هنعملها أحمر. طيب وهناخد غرزة من هنا للبني والغرزة اللي بعدها هنعملها تزايد، غرزتين في نفس الغرزة، بقى عندي 3. طيب السطر ال16 هنشتغل برضو بنفس النظام. هنعمل دي احمر اول واحده من هنا، التانية احمر، الغرزه اللي في النص هعملها تزايد. ادي فكره التزايد في ال3 سطور اللي انا قلت لكم نشتغلهم لوحدنا. طيب نيجي بقى نشوف هنكمل ازاي. هنقف عند عدد كام؟ انا وصلت للعدد اللي انا عايزاه ولا لا؟ والمقاس معايا بقى قد ايه؟ يعني وصلنا لمنطقه فيها كلام وفيها شرح. علشان اقدر اكمل صح لازم اقف هنا شوية شوية، مش كتير، بس لازم اقف وافكر واحسب انا هكمل ازاي. تمام. طيب انا دلوقتي لما اجي احسب انا معايا كام غرزة في السطر الاخير ده، اعرف احسبها من غير ما اعد الغرز. اعرف احسبها، اعرف احسبها ازاي؟ احنا بنعمل تزايد كل سطر 12 غرزة. 12 غرزة بوزعهم على السطر كله، صح؟ مش احنا بنعمل كده 12 جزء اهو، 12 جزء في الرسمة، بزود في كل جزء غرزة. حلو، يعني انا بزود 12 غرزة في السطر. كل سطر بنفس النظام؟ كل سطر بنفس النظام. تمام. يبقى انا عندي 12 غرزة تزايد بزودهم كل سطر. عملت كام سطر لحد دلوقتي؟ عملت 16 سطر. 16 سطر في 12 غرزة اللي انا بدأت بيهم 12، وكل سطر بزود 12، يبقى انا العدد بتاعي 12 في ال16 سطر، كل سطر بزود 12، يبقى 12 في 16 بكام؟
ب 192 غرزة. يبقى أنا حاليا السطر الأخير ده عندي 192 غرزة. شايفة التزايد المنتظم بيريحك إزاي في العدد والحسابات؟ انت لو بتزودي تزايد غير منتظم وماشية كده على حسب ما ايدك تجيب وحسب البركة، لازم هتعدي السطر الأخير غرزة غرزة علشان تعرفي انت معاكي كام غرزة. طيب معايا 192 غرزة، ينفعوا اشتغل عليهم الباترون بتاع الشنطة على نفس العدد ده، ولا محتاجين ازود عليهم شوية، ولا محتاجين انقص منهم شوية؟ لازم اوفقهم مع عدد باترون الشنطة زي ما قلنا في البداية. 192 غرزة للسطر الأخير من القاعدة. أنا عندي باترون الشنطة كام؟ 32 غرزة زي ما قلنا، 32 غرزة ينفعوا مع ال 192. طب ما تيجي نحسبها، ما اسألش، أفكر أحسبها. أنا أحسبها إزاي؟ ال 192 ده عدد، هل يقبل الاسم على ال 32؟ أنا عايزة القاعدة العامة لما يكون عندي عدد غرز في السطر الأخير للقاعدة وأنا نويت أوقف عند المقاس ده، أشوف هل العدد ده يقبل الاسم على عدد الباترون اللي أنا هشتغله. يقبل الاسم ويطلع لي عدد صحيح، يبقى هشتغل على كده. ما قبلش الاسم ومطلع لي عدد فيه كسور، يبقى أشوف أقربه لأقرب عدد. الكسور دي محتاج عدد قليل أزوده، ولا محتاج عدد لسه كتير والعدد اللي زايد وعامل لي الكسور ده قليل يبقى نقصه. فاهمه؟ زي ما شرحنا في الاول، محتاجه مثلا 5 6 غرز علشان اكمل تكرار كمان، ازودهم في سطر كمان. لا ده انا عندي الباترون 32 وانا عندي محتاجه لسه مثلا 20 غرزه وعندي 12 زياده، لا يبقى اشيل سطر، اشيل ال 12 اقرب من اني ازود 20 غرزه. الا اذا كانت مساحه الشنطه لسه محتاجه انها تزيد، فماشي زودي ال 20 غرزه في سطرين، كل سطر 10 غرز، قسميهم برضو. تمام كده؟ طيب انا دلوقتي عندي 192 غرزه في السطر الاخير وانا باتروني 32 غرزه. لما اجي اقسمهم ال 192 على 32 هيطلع لي كام؟ هيطلع لي 6. الستة دي ايه؟ التمييز بتاعها ايه؟ ايه الستة دول؟ 6 مرات تكرار للباترون اللي هو 32. يعني ال 32 ده لما اكرره 6 مرات، 32 في الستة يطلع لي 192 غرزة اللي هم عدد السطر الأخير في القاعدة. كده تمام. يبقى أنا كده القاعدة بتاعتي مظبوطة، عددها مظبوط، أقدر أشتغل عليها باترون الشنطة. لا ده أنا لسه عاوزة أزود الشنطة دي المساحة بتاعتها قليلة، دي عملت كام؟ دي عملت 20 سنتي على العدد ده بالشغل ده، عامله 20 سنتي. هوريها لك ثانيه، نيجي نقيسها ونشوف هي كده بقت كام سنتي. لازم تقيسي علشان تعرفي انت وصلتي للمقاس اللي انت عايزاه ولا لا. طب لما اجي اقيس ازاي؟ من عند الحرف اول القاعده وتعدي بمركز الدايره لحد الحرف الثاني، عملت معاكي كام سنتي؟ عامله معايا 20 ونص. لو هي من تقيسي كده من كذا مكان اهي، عامله 20 ونص بالظبط. حلو. طيب انا عايزاها كده خلاص، انا مش عايزه ازود. لا واحده تانية تقول لي انا عايزاها اكبر، انا عايزاها 25، انا عايزاها 30. تمام، براحتك وحسب احتياجك. طب اعمل ايه علشان ازود؟ اشتغلي عادي جدا لحد ما توصلي للعدد اللي انت عايزاه. طب احسبها ازاي؟ برضه هقول لك تحسبيها ازاي، هنشوف حسابها هيبقى ازاي. انا هزود شويه. طيب هزود شويه دول شويه كده بالبركه، انا عايزه ازود شويه، يعني ازود سطر كمان مثلا علشان يبقى مساحتها اكبر، ولا ازود سطرين؟ انا مش عارفه هزود قد ايه. مش هزود بالبركه، بزود بالعدد اللي يحقق لي انتظام الشغل ويطبق لي الباترون بتاع الشنطه على العدد ده بدون غلط. طب ازاي يعني؟ هقول لك ازاي. احنا قلنا هنعملها 6 تكرارات، عملت معانا 192 غرزة. طيب انا عايزه اكبرها شويه. اكبرها شويه دي يعني ايه؟ يعني ايه اكبرها شويه؟ ينفع اكبر نص تكرار مثلا؟ يعني اكبرها شويه يعني اكبرها 15 غرزه كمان، اكبرها 20 غرزه كمان؟ لا، ما ينفعش اعمل كسور زي ما قلنا من شويه. طيب اكبرها شويه دي يعني بدل ما هم 6 تكرارات اخليهم 7 تكرارات. خليهم 7 تكرارات.
يعني ايه 7 تكرارات؟ يعني ازود فوق ال 192 غرزة دول، ازود عليهم تكرار كمان، تكرار تاني للباترون يساوي 32 غرزة تاني فوق العدد. يبقى انا لو هعملها اكبر شوية، يعني هكرر الباترون 7 مرات مش 6، 7 مرات، يبقى انا محتاجة لسه فوق العدد بتاعي 32 غرزة تاني علشان اقدر اكرر مرة كمان والباترون يكون معايا منتظم والشغل سليم. طيب ازود 32 غرزة تاني فوق ال 192. هزودهم ازاي وهيبقوا على كام سطر؟ زي ما انت ماشية، مش بتزودي كل سطر 12 غرزة، يبقى هنزود كام سطر؟ 12، والسطر اللي بعده 12 تاني، ادي سطر وادي التاني، يبقى انت كده معاكي 24 غرزة. باقي كام من ال 32؟ باقي 8، باقي 8 غرز في السطر الثالث، باقي معاكي 8 غرز. ازودهم ازاي ال8 غرز؟ انا بزود 12، ازود ازاي 8؟ زي ما بنشتغل احنا بنزود، عندنا 12 جزء، في كل جزء بعمل مرة تزايد. ال8 ازودهم ازاي؟ بتوزعيهم على القاعدة كلها. ما ينفعش ازود ال8 امشي ورا بعض تزايد تزايد تزايد، اخلص ال8 وبقية القاعدة امشي من غير تزايد، لا، هتبقى من ناحية مفرودة. الجزء اللي فيه تزايد ده هيفضل مفرود معايا 6 7 سطور كمان، والجزء اللي ما فيهوش تزايد ده هيبتدي يلم ويوقف جنب الشنطة، هيبقى جنب الشنطة ملوح، هيبقى من جنب بدأت تقف ومن الجنب التاني لسه مفرودة. لا، بوزع التزايد على القاعدة كلها. أي تزايد بتعمليه غرزة 2 10 100 لازم يبقى متوزع بالتساوي على الدايرة كلها. طب ال8 أوزعهم إزاي وأنا عندي 12 جزء؟ بسيطة. 8 انت عندك 12 جزء، يعني هتزودي في كام؟ في 8. طب وهتسيبي كام؟ 4. يعني في 4 غرز مش عايزاهم، مش هحطهم، مش هعملهم تزايد. طب دي اعملها ازاي؟ بص معايا يا ست الكل. ال8 من ال 12 هيتبقى معاكي 4 مش هتعملي فيهم تزايد. حلو الكلام؟ طيب اشتغلهم ازاي؟ انا هعمل في واحدة تزايد، واللي بعدها تزايد، واللي بعدها هسيبها مش هشتغل تزايد. تمام؟ وهمشي على كده، واحدة تزايد، واحدة تزايد، واللي بعدها مش هعمل تزايد. هعمل مرتين تزايد ومرة لأ، مرتين تزايد ومرة لأ، مرتين تزايد ومرة لأ، مرتين تزايد ومرة لأ. يبقى أنا عملت 2 4 6 8 تزايد، و1 2 3 4 من غير تزايد، ومتوزعين على القاعدة كلها. حلو؟ يعني لما اجي اعمل تزايد مش العدد اللي انا ماشيه بيه كل سطر، بوزع المنطقة اللي مش هعمل فيها تزايد بوزعها على القاعدة كلها. مش هعمل 4 غرز، مش هعمل 4 غرز تزايد، هشيلهم من ال 12، هعمل 8 بس. 4 غرز اوزعهم على القاعدة الدائرية على 4/4، كل ربع هشيل منه واحدة تزايد. حلوة كده؟ سهلة صح؟ 4 غرز، هقسم القاعدة 4/4 واشيل من كل ربع واحدة. يبقى انا لما اجي اشتغل، لو هزود عن ده، لو هزود عن مقاس ده، يبقى انا هشتغل تاني هزود، يعني هزود مرة تكرار كمان، يعني عاوزة 32 غرزة تاني، يعني هشتغل سطرين بتزايد 12 زي ما احنا ماشيين، وسطر هشتغله 8 غرز بس علشان اكمل. طيب انا هنا في الباترون عاملاها على المقاس اللي اكبر، اللي هو ال7 تكرارات، اللي انا هكون عاوزة فيه كام غرزة في اخر سطر؟ 224 غرزة. حلو؟ يعني تمشي مع الباترون ده، هتعملي السطر ال17 زي ما احنا ماشيين في الغرزتين الاحمر دول. لما تيجي تشتغلي اللبني هيزيد غرزه من على الجنب، واللبني التاني هيزيد غرزه من على الجنب. الله، انا هعمل دي لبني وهعمل دي لبني، طب الغرزه الحمراء اللي فاضله التزايد هعملها فين؟ مع واحده من اللبني زي ما عملنا هنا في الكحلي. مش عملنا واحده حمراء وواحده كحلي تزايد بلونين مختلفين في نفس الغرزه؟ هنعمل نفس النظام هنا لو انت عايزه تكملي بقيه الرسمه، يعني بقيه السطر ده. طب انا شايفه ان النجمه كده قفلت معايا الرسمه كده، وهشتغل السطرين ونص اللي فاضلين اللي انا عاوزه ازودهم ساده مثلا زي كده. تمام، كملي على كده، خلاص هي كده الرسمه شكلها قفل. اقفلي بقى بساده، اشتغلي كل مثلا 80 غرزه بلون مثلا زي ما هتقسميها. عايزه تمشي زي الباترون، اشتغلي اهو كل 3 اجزاء
عملتهم بلون، كل 3 اجزاء عملتهم بلون علشان اقدر احدد لك فين الغرز اللي مش هنعمل فيها تزايد. حابه تزودي العدد عن ال7 تكرارات، عايزاهم 8، مفيش مشكله اعمليهم 8، بس خلي بالك ان كل ما بتزودي كل ما مساحه الشنطه بتوسع. تمام؟ يعني انت عاوزاها اكبر بتزودي، عاوزاها اصغر بتوقفي عند العدد اللي انت شايفه ان هي كده معاكي مظبوطه. هتعمليها 8 تكرارات، يبقى هتزودي تاني فوق ال7 تكرارات مره كمان. مره دي بكام؟ ب32 غرزه. حلو؟ طيب كده هنزود. لو انت هتشتغلي على كده هتشتغلي السطرين والسطرين كاملين وسطر في 8، هتشتغليهم كده. هنا زي ما انا عامله لك كده السطرين الكاملين اهو، السطر رقم 17 والسطر رقم 18 كاملين بتزايدهم العادي بتاعنا. السطر الساده اللي هو كل 3 اجزاء بلون ده بتعملي التزايد فين؟ كفايه بقى بنعمل التزايد طول الباترون في الجزء ده. لما يبقى معايا سطر ساده ابتدي اعمل التزايد في مناطق مختلفه علشان ما تبداش تعمل لي اضلاع زي كده. شايفه التزايد عشان طالع هنا بدات تعمل بوز من هنا، وده بدا يبقى شكله خط مستقيم، بدات تبقى اضلاع. فانا هشتغل تاني اعمل التزايد فين؟ لو هشتغل ساده بقى الوان ساده، يعني هشتغل مثلا كله بالكحلي مثلا، هشتغل التزايد فين؟ هنا. اعملي التزايد في النص هنا بقى، في السطر الجاي اعملي التزايد فوق هنا، بس تراعي ان كل جزء في مره واحده تزايد زي ما احنا متفقين علشان يبقى ال 12 جزء فيهم 12 غرزه. طيب هتشتغلي سطرين زي ما قلنا، والسطر الاخير اللي هيكمل لك ال 224 غرزه هتشتغلي ايه؟ زي ما انا قلت اهو، كل 3 اجزاء هتعملي تزايد، وفي الثالثه هتشتغلي وتفوتي تزايد. افوته يعني ايه؟ يعني بدل ما تيجي هنا وتشتغلي غرزتين في غرزه، لا اشتغلي السطر عادي خلاص. مش معنى كده انك تسيبي غرزه، اوعي تسيبي غرزه من اللي انت مشغلاهم في السطر اللي بعده ما تشتغليش فوقها، لا. بفوت تزايد، يعني انا هنا بشتغل عدد غرز وبعدين هنا بعمل واحده تزايد، صح؟ بعمل واحده تزايد. لما يكون عندي هنا مش هعمل تزايد، بشتغل عدد الغرز وفوق الاتنين دول هشتغل غرزتين. لكن لو في تزايد هشتغل السطر عادي وفوق غرزة من الاتنين دول هعمل 2، يعني هعمل مرة تزايد يعني يبقوا 3. لا، مش هي دي فكرة التزايد، ان غرزتين السطر اللي بعده يبقوا 3 كده يبقى انا عملت تزايد. مش هعمل تزايد، كل السطر اشتغله عادي من غير ما احط فيه تزايد. طب انا هشتغل في مرة تزايد ومرة لا، اشتغل هنا واجي هنا اعمل تزايد، اشتغل هنا واجي هنا اعمل تزايد، اشتغل دي واجي هنا ما اعملش تزايد، يعني اشتغل فوق الغرزتين غرزتين طبيعي. تمام؟ انا هكمل على المقاس ده، انا مش هزود عن كده. هعمل ايه؟ هشتغل سطر بلون ساده، لون من الالوان بتاعتي هشتغل بيه سطر ساده وبدون تزايد. انا خلاص كده وصلت للعدد اللي انا عايزاه، وصلت للمقاس اللي انا عايزاه، بوقف تزايد. خلاص التزايد معايا مرحله وخلصت، انتهى. هعمل ايه؟ هشتغل سطر ساده بدون تزايد. بدون تزايد يعني هشتغل فوق كل غرزه غرزه. ال 192 دول السطر اللي بعده، احنا في السطر ال 16 السطر ال 17 يبقوا كام؟ يبقوا برضو 192 غرزه لحد السطر ال 50 يفضلوا 192 غرزه، لا يزيدوا ولا يقلوا. ايه اللي بيزيد وايه اللي بيقل؟ عدد كل لون حسب الرسمه، لكن عدد السطر كله هيفضل ثابت من اللحظه دي لحد ما اخلص الشنطه، ثابت على 192 غرزه. لو قل او زاد الرسمه هتبوظ وهيبان معاكي في شكل الرسم. تمام؟ طيب نشتغل سطر بلون ساده، نعمله بقى احمر، نعمله كحلي، نعمله اي لون يجي على مزاجك. نشتغل السطر الساده ونيجي نشوف هنبتدي نطبق الباترون ازاي.